زوينة ديالي، السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. كنظن في الاول ديال الفيديو شفتوني فين انا كاينه عند ميري بريستيج، الصديقة ديالي المعروفة بام عماد. فغنغتنم الفرصة وغادي نقول لكم من هاد البلاصة مبروك عواشركم، ندخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو ان شاء الله. وقلت ضروري بما انني ان شاء الله العواشر هادو غادي نبدا نبارطاجي معكم وصفات ديال شعبان ورمضان. اول حاجة كنبداو بها هي السلو. donc السلو فايت لي شاركتو معكم هذه واحد 5 سنين وكان نال اعجابكم وما كاينش اللي ما داروش، ولكن السلو ديال اليوم غادي نديروه من عند ميري بريستيج. سلو spécial، سلو اللي واعر. انا شخصيا كنت درتو عندها في حصة من الحصص اللي كنت كنقرا عندها فاش كانت كدير les cours. هاد السلو خطير، ولكن اللي زوين في هادشي كامل ماشي سلو، اللي زوين هو اليوم غادي تشوفوا معايا ام عماد كضحك راه حشمانه تدور راسها حشمانه. ها هي ام عماد، شتي كلكم كتقولوا كي دايرة هاد ام عماد، واش مرا كبيرة واش باقا صغيرة، والناس كيجيو للمحل وكيسولوك يقولوا عافاكم قلنا هاد ام عماد فينا هي، راه هدى فضحاتنا بام عماد. هذه هي ام عماد، طلبتها وطلبتها وطلبتها واخيرا رضات انها باش ماشي. مرحبا. لا مريم، علاش ما كنتيش كتبغي دوزي وما كتبغيش تباني؟ كتحشم صافي، ولكن قنعتها وقلت لها مريم ضروري خاصك تباني معايا. صافي بارك الله يجعل البركة، بركة صافي. عرفتي الله راه هي ما كتهضرش بزاف، قالت لي شوفي غنصور معاك وما تبقيش شداني. مرحبا بكم. الله يبارك فيك، الله يبارك فيك يا مريم. اليوم شنو غتشاركي معنا مريم؟ سلو ان شاء الله، سلو غوتي مريم حيت عرفتي l'atelier عندك. سلو مختلف على طريقه جديدة وغيكون معمر من الداخل caramel beurre salé enrobé بال chocolat، و bien sûr حنا غنستعملوه عادي وغنستعملوه بريستيج. غنديرو بريستيج وغادي نديرو سلو بالحطه بلديه تقليدية. نبداو مريم باش ما نتعطلوش ان شاء الله باذن الله. هنا عندنا نص كيلو ديال الطحين محمر، عندنا نص كيلو ديال الجنجلان، عندنا جنجلان محمر، ياك؟ جنجلان محمر معلوم بلدي، ضروري يكون بلدي. عندنا هنا 300 غرام ديال اللوز محمر بالتشرطو، وعندنا 300 غرام ديال اللوز مقلي. النافع يا اما النافع اللي عنده Thermomix، انا كنستعمل النافع حبوب، كنخلطوه هو وسنيده والقرفه كنطحنو، عاد كنزيد عليه الدقيق والجنجلان واللوز. اللي ما عندوش غادي يطحنو على برا، غيدير نافع مطحون، اييه، وقريفه وشوية المليحه ومسكه الحرة. مسكه الحرة، nougatine ديال اللوز وكاين nougatine ديال الجنجلان اللي غنشوفوها من بعد. نبداو بسم الله. ديال الجنجلان ديال حنا عندنا انا عاقلة 80 غرام ديال السنيده، 50 غرام جليكوز، 50 غرام ديال الزيت. دابا مريم ثاني مرحلة من بعد ما قدمنا المقادير غادي ندوزو نصوبو la nougatine ديال الزنجلان، nougatine ديال اللوز. عندنا بالنسبة ل nougatine في الكراميل كاينه 80 غرام ديال السنيده، 50 غرام ديال العسل، 50 غرام ديال الجليكوز. غادي نشعل البوطه تيوصل لدرجة 120. شنو هي 120؟ اللي ما عندوش الترمومتر غير يطلعوا في القاعات شوية كبار. لقاش هذا فيه العسل يقدر يغفل، لقاش اللون ديالو اصلا في الاول كيكون مغلوق، ماشي بحال سنيده بوحدها. انا عرفتي شنو كنت كندير مريم؟ كان علمها لنا واحد الشاف الله يجازيه بالخير، الشاف نور الدين. كنت كناخذ كاس ديال الماء، كاس الماء، ومنين كيبانوا لي دوك الفقاعات كبروا كناخذ معلقه كنهز واحد شوية من داك ال liquide وكنديرو في الماء، غير كيشد راسو تيبان ليا هذا تيطلق بحال خيوطه الاستيك. صافي تنحبس، كنعرفوا بلي وصل درجه 120. هنا كيف قالت مريم اللوز محمر بقشورو والزنجلان محمر. donc غادي نديرو ال nougatine ديال الزنجلان ولا nougatine ديال اللوز. ومن الاحسن السلو يكون زنجلان بلدي، وزنجلان بلدي باش كيجي بنين. ما تكونش الحرارة مرتفعة بزاف، تكون البوطه شوية قليله باش ما يغفلش، باش ما يتحرقش. هو ملي كيكون السلو جليكوز وسنيده كلهم دغيا كيسخنوا. هي الريحة راه طالعه، طالعه الريحة. اش كيشوفوا معايا هنا؟ غاد المرحلة غنزيد واحد جوج معالق ديال la crème. غنزيد دابا الجنجلان. نحطوه في papier cuisson باش يبرد لينا. غتسرحيه في ال papier cuisson. هاد nougatine، هاد la nougatine كتعطي واحد المذاق مختلف للسلو. للسلو كتعطي المذاق مختلف. سلام مريم، كرطي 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 الجنان، ما نضيع حتى حاجة. نديرو الثانية اللي غنديرو فيها اللوز. الثانية حتى هي نفس الشيء باش ما نطولوش على الناس، يولي عندنا كراميل وتبردوا الفقاعات، نزيدو عليه جوج معالق كبار ديال la crème، ومباشرة نضيفوا عليهم اللوز محمر مشمر مقشور. هدى والقهوة. صافي وصلنا للمرحلة اللي غنزيدو دابا la crème. غنزيدو اللوز محمر. قبيلة لقى الجنجلان رقيق شرب لينا كلشي. دابا مع اللوز راه غيبقى ضروري كتبقى كيما هذاك اللي كيبقى سخونة. نجي ال pâtisserie ديال ميري بريستيج وما ناخذش الكعبة، ما يمكنش. حنا خدامين ونشرب نص نص مع كعب غزاله. الصحة والراحة. شوفوا لي هكا غزال كي داير. شوف هكا انا كنبغي كعب غزال، هكا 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 كنبغي محمر وزوين. الصحة والراحة. هنايا ال caramel beurre salé غنديرو 300 غرام ديال السنيده مع 150 غرام ديال الكريمة مع 80 غرام ديال الزبدة. 80 غرام ديال الزبدة ومعلقة صغيرة غازيد الملحة. ديما نبغي نصوب الكراميل بوطه تكون قليله بسنيده باش ما تحرقش لينا السنيده. ما تحرقش السنيده ويجي ما يجيش ملح. انسيها نشوف. اي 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 عند تفركيس. شوف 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 هادي commande خارجه، commande ديال الناس. وهاد البلاطو ديال من؟ ديال الناس. ديال الناس. Donc دابا الناس كيجيبوا بلاطوات، كيجيبوا بلاطوات حنا كنصدفوا ليهم. برافو عليكم. السنيده ها هي كيفاش ولات اللون ديالها بحال العسل. غنزيدو الزبيده. La crème كدار سخونة، ما دارش باردة. ضروري la crème تكون سخونة. باش ما يحجرش لينا، غير بشوية بشوية. غنزيدو معلقه صغيرة ديال الملحة اللي كنزيدو عامر. صافي ها هو جبنا. دابا les étapes ديال سلو هما هادو: caramel beurre salé، la nougatine ديال اللوز، la nougatine ديال الزنجلان. شنو غنديرو دابا؟ دابا غندوزو للسلو. دابا غندوزو للسلو باش نجمعو داكشي مع الخير. صافي كلشي مشي. ساهل. انت مريم نعم قولي لي واش هاد الثلاج بحال رشاهم علينا؟ واش حنا دابا تبغينا نصوروه مع ديماراو؟ ما فهمتش. على ودك غنمشي نشري micro-ondes. ان شاء الله. واش بقى صوري؟ ان شاء الله. يلا سير. بالنسبة للسلو عندنا هنايا 80 غرام ديال سنيده، هنا ناقصين سنيده لحقاش كاين عندنا nougatine. حلوة. حلوة. 80 غرام ديال سنيده، وعندنا جوج معالق ديال النافع، ما كنكونوش عامرين بزاف حقاش غير سكرو ديال الطحين، معلقه كبيرة ديال القرفه. عندنا هنايا شوية المليحه شوية، وعندنا مسكه حره. انا كثرت لحقاش انا راه طاح لينا بالسكر glacé، ما كنحبوش حنايا السكر مع السكر glacé كيجبان لكم كثيرة، mais الا كانت وكان هي ضروري خصها بحال مع السكر glacé. ولكن القياس تاع نص كيلو الا بغيت نشري مسكه حره من عند الناس اللي كيبيعوا لها شحال خصنا ناخذ؟ واش 5 دراهم؟ 5 دراهم مسكه حره، 5 دراهم تاع مسكه حره شوية بزاف. دابا غنطحنها هاد الطريقة اللي غادي يدير الترموس في الدار، mais ما غاديش يدير غيخلط كلشي، الجنجلان والنافع ويدير السكر glacé، ما يديرش السنيده، السكر glacé والطحين والجنجلان واللوز وكلشي ويطحن. اللي عنده ال Thermomix يخدم السنيده، اللي ما عندوش ال Thermomix يخدم السكر glacé. دابا تخلط كلشي راه طحن، راه السنيده ولات بودر. عرفتي ريحه رمضان، كنحس بريحه رمضان، القرفه والنافع، مسكه حره. دابا هنايا غنزيدو دابا الطحين، غناخذ لا هو غنزيد عليه الطحين. دابا الجنجلان، نص كيلو ديال الجنجلان محمر، غنزيد اللوز محمر بالتشرفو، وغنزيد اللوز مقلي مفسخ ومقلي. كنخلط فيه لانه الترمومتر ما يطحنش لي ال quantité كاملة، غنطحن نص ونص. واخا مريم حنا دابا غادي نطحنو في ال Thermomix، donc دابا هادشي غيطحن غيتنيل، غيتولي صافي غيتنيل صافي غنعلقو. donc اللوز بقشرته واللوز مقلي كيتنيل مع الدقيق مع الزنجلان مع النافع مع القرفه، كيتنيل مزيان. اللي غيكون مهرمش هو اللوز والزنجلان اللي صوبناه على شكل nougatine، واللي ما بغاش يدير ال nougatine غيدير اللوز الجنجلان غيخليه هو كيعطي لذة زوينة. هو الانسان يبدل شي شوية، يبدل شي شوية. دابا غنقصر باش نطحن غير جوج. حنا راه كنطحنو في الربوه الكبيرة، كنطحنو. اختي نتوما عندكم الربوات الكبار، كديري لي غير quantité صغيرة باش نصور. مريم ديري يدك حيت انت دايرة les gants باش يشوفوا la texture ديالو كيفاش دايرة حتى كيتعلق. يا اما طحنوه في الدار داك 1 2 3 ولا Thermomix ولا ديوه عند الناس. دابا راه ولاو تبارك الله كلشي كيطحن في الزنقة. غناخذوا هاد la nougatine غنهرمشوها دابا في ال Thermomix باي طحان عندكم، ماشي ضروري، لا ماشي ضروري. mais تنقولوا ال Thermomix غير حيت قدام 1 2 3 1 2 3 1 2 3 كنطحنوا فيها بن صافي. غير ضروري نهرمشوه نقسموه باش ما يهرش لينا الموس، مابقاش يكون قاصح. مريمه واحد جوج حرقي سير. غنزيدو على السلو. دابا غناخدو ديال الجنجلان كيتهرمش. ها هي la nougatine ديال الجنجلان. غنخلطو دابا وراه غيعذبك شي شوية حيت ما كاينش شي حاجة يا اما تكون عندك شي حاجة صغيرة يا اما عندك شي حاجة كبيرة. حنا كنبغي نعرفو في العجانه، كنديرو quantité. كتكون شي كثير ضروري. عرفتي ملي كتبغي تخلط ماما سلو في الدار والزبده والزلالاق والطحين والروينه، قالت لي داك النهار انا ما باقيش نترول مع سلو، انا غنمشي عند ميري بريستيج باش ناخذ سلو من عندنا، حيت سلو مريم اللي كتبيع من غير هذا واعر. قالت لي ماما داك النهار، قالت لي شوفي ما كاينش شي واحد، والله ماشي قدامك مريم، قالت لي ما كاينش شي واحد اللي تندوق عنده سلو تنحس بيه بحال سلويه، قالت لي الا مريم، قالت لي تناكل مكوم، قالت لي تناكل تنحس بحال انا مصوبه بيدي. هنايا غنزيدو 100 غرام ديال اللوز مقلي ومهرمش. بالنسبة للناس اللي كيبغيو ديك التقرميشه، ديك التقرميشه في الاخر ديال اللوز. وواحد الحاجة قالتها لي مريم، قالت لي بالنسبة للزنجلان عطاتكم نص كيلو، الا بغيتو تنقصوا منه تقدروا ديروا غير 400 غرام، 400 غرام بركة. دابا بالنسبة لهذا السلو حنا درناه مختلف على السلو، كاين هاد la nougatine، ولكن شنو الفرق؟ اننا غادي نعمرو السيليكون. هاد السيليكون هذا 005 SF سيليكومات. غنعمر بالسلو. وريهم التعليكه ديال السلو مريم. ها هو. واللي بغى يجيبو ميدم اكثر من هكا يمكن يزيد الزبدة noisette، ياخذ الزبدة يذوبها تولي اللون ديالها كتولي بنيه بنيه، واه باش كتعطي المذاق. دابا هذا ها هو راه معلك، ها هو. دابا غنعمر به السيليكون. بهاد الطريقة درت الخويه من الوسط باش نعمر، نزيد فيه شوية الكراميل من الداخل. هنا كنسد شوية، تنعمر شوية باش ما يجيش عامر الكراميل بزاف. وغناخذ الكراميل غنديرو فوق. هنايا عندي كراميل صوبته قبل، هنا عقاد، وهذا هو اللي صوبنا معاكم باقي ما عقادش، باقي ما عقادش. هذا الا خدمتو به غيعذبكم شي شوية. من الاحسن قلتي لي مريم، من الاحسن يبرد. هو لاباس كان احسن. هو دابا هذا خدمته واحد الساعة ما كان قبل ما تجي. ها هو. راه خدم لكم بهم جوج. مريم تبارك الله مع ال pratique الزربه والخفه. غنعمر الوسط غير شوية باش ما يجيش عاوتاني مجهد. هذا غيعاون علاش؟ لحقاش ملي غنديرو سلو هذه عمرتها، وانا غندير ديك وحده اخرى اللي غيكون فيها غير شوية. voilà دابا حنا normal خاصنا نعمرو السيليكونات كلهم بحال هكا. السيليكون نعمرو هكا، تنعمر كلشي، عاد ندير الكراميل، عاد نبدا نسد باش كتجي خدمة ساهله ساهله. انا كنحفر شوية بيديا بصبعي باش نعمر بالكراميل. هو الكراميل نديرو غير القياس، ما نكثروش باش يجي معقول في الماكلة ديالنا. غنرجعو عاد نسدو. اللي ما بغاش هاد الخدمة يدير لي فيها كويسات دي فيرني، ويدير فيهم caramel beurre salé من التحت، ويدير سلو. ملي يكون الانسان، حنا كنديرو normalement mix، كندير بحال دابا كويس كندير فيه caramel beurre salé، كندير crunchy chocolat، caramel beurre salé تا هما كنديرو طبقه ديال السلو، كنسدو ب la ganache، كنديرو ganache au lait تا هو كيجي زوين. عقلتي هذيك دوك اللي كنا درنا في la vente privée، وكانت مريم كتبيعهم هنا عندها في المحل، كانت كديرهم في قريعات مسدودين، وتبارك الله كان عليهم اقبال زوينين. دابا هنا السلو ملي كيكون ناشف كيعاوننا، الا كان ميدم ما غيعاونناش، ما يعاونكش في السيليكون. ديما كندير صبعي هكا باش كتبومبا صافي باش تجيني مقاده، باش ملي كنديموليها normalement خصها تدخل congélateur. انا غير غادي ندير دابا l'essai وصافي. ها باش كديمولا كتكون مقاده. هي ضروري خاصها تدخل congélateur تشد راسها نحيدوها ضروري. بحال دابا هادي هاي نحلوها واخا باقي ما كنزل داك الكراميل. بالنسبة لهادو حنا كنا موجدينهم قبل، ها هما دابا هنايا congelés، ضروري خصهم يباتوا، ضروري خصهم يباتوا في ال congélateur. هما راه قاصحين باش يعاونوا باش نغطسوهم بالشوكولا. هادي هنا ال chocolat au lait مع اللوز، اللوز مهرمش، اللوز مهرمش. خصني ندفع هادي باش تجي نقية من فينيا. نعاود واحدة اخرى. بالنسبة للشوكولا اش من نوع؟ كنخدموا pâte à glace. pâte à glace، اي حاجة كتكون enrobage pâte à glace. donc اي حاجة غادي ن enrober يو بها كنديروا pâte à glace. لقاش الا بغينا نخدموا ب chocolat riche خاصنا نديروا tablage، وهذا خاصها تكون bon chocolat. كنكثر اللوز باش يجي المنظر زوين. تخيلوا معايا منين غتعضي داك السلو، تبارك الله لا قلت الله اكبر، تبارك الله فيه la nougatine الزنجلان و la nougatine ديال اللوز ومعلك وزوين، وفيه ال caramel beurre salé les اختي بالشوكولا وداكشي. ما عرفتش كيفاش غادي يكون اختي، كيفاش غيكون هادي اللي غيضربو حنا ما يعاودش الثانية صافي. هو من بغاو نغطسو كل papier cuisson نديرو فيه لون. دابا الابيض بوحدو باش الشكلاط اللي غيشط لنا نحتفظو به، نعاودو نخدمو به عاوتاني. دابا بقاش حنا كنديرو démonstration، حيت هذا راه كنقدروا منين كينشف كنحيدو كنخدمو به، نعاودو نخدمو. الشكلاط راه غلا. اختي غالي لا بزاف، هادشي شحال زادو صافي. لا داكشي راه هنا غيبان لكم ان اللوز كثير، ولكن راه ضروري. حنا اللوز راه ماشي هنايا اللوز كنشريوه haché، كناخذوا اللوز وكنفركوه كنشفوه وكنهرمشوه، كنخرجوا منه الغليظ اللي كنخدموه في الصابلي، وعاد كنخليو هذاك الرقيق اللي كنخدمو فيه بحال دابا في البريوات وفي اللوز في الشوكولا اللي كاين، اي حاجة كتكون متصلة في الشوكولا. دابا هذا سر من اسرار المهنة. ضروري، لحقاش ما يمكنش اللوز haché غيتقام غالي، غيتقام غالي. وباش تاخذ هاد الرقم بحال هكا ما كتلقايش. لا ما تلقايش، كيكون داك ال concassé غليظ. كناخذو كنخرجوا منه ال haché اللي كنديرو في الصابلي، وهذا اللي رقيق اللي كنغطسو به في الشكلاط، وعاد البودر كنعجنو به الصابلي. حتى حاجة ما كتضيع. والله الا حتى حاجة ما كتضيع. هذا دابا هذا chocolat gold، هذا اختياري حقاش غالي. واعر واعر واعر، كان زوين زوين gold. gold كيف عارفه كنتي كتموتي على ال gold. زوين. بحال دابا في الشوكولا بحال هكا gold والبيض ما كنضربوش بزاف، بقاش كيكون خفيف، باش كيكون خفيف باش ما يهودش. مازال في ال lait وفي ال noir ماشي مشكل. ايوا يا لاله ويا بنت سيدي، غنخليو بطبيعة الحال هادشي تا ينشف يشد في راسو، وندوزو نشوفو الشكل النهائي ديال الحطه السلو عادية تقليدية، ونشوفو السلو بريستيج اللي enrobé بال chocolat واللوز وعامر بال caramel beurre salé. ديالي هذا هو الشكل النهائي ديال سلو اللي صوبته لنا ام عماد او لا ميري بريستيج المعروفة ام عماد. كنتمنى ان هاد la recette تكون عجباتكم، سولوني عليها انا اللي ضايقاها ودقتها بالضبط. نقول لكم في 2014 فاش كنت كنمشي عندها les cours ديالها 2014 recette، شوفوا ديروها بعينيكم مغمضين كتجي خطيرة. و surtout انه مريم عطاتكم quantité قليله، بالاخص البنيوتات العويتقات اللي عاد تجوجوا كيبغيو يديروا سلو ولكن ما كيبغيوش يديروا بزاف، كيبغيو يديروا غير شي شوية. اللي بغى يدير كيلو ولا 2 كيلو كي double المقادير. ثاني حاجة قالت لي مريم صافي انا عييت هضريتي براسي. ثاني حاجة ها نتوما شوفوا كاينين جوج اقتراحات. هذا شتيو هذا اللي طحنات مريم قدامكم، كيبان لكم بحال مفرتت شي شوية، هذا ما فيه لا زبدة لا والو. واللي تيبغيه يكون معلك بزاف باش كيبغي يقطعو بحال هكا وياخذ طريف، كي قالت لكم مريم كتزيدوا فيه شي شوية ديال الزبدة noisette. وهذا هو البريستيج اللي صوبنا قدامكم، اللي معمر بال caramel beurre salé و enrobé بالشوكولا مع اللوز. هذا مريم مورا صلاة التراويح، كاين الناس ما كيبغوش ياكلوا بزاف، كيجيو عندنا الضياف كنحطوا طبيسل تيكون هماوي، كنهزو هكا غير وحيده بركة كافيه مع كويس تاعتي. انا دابا كندير في بلاصتهم مع كويس تاعتي، الله يجعل البركة. مريم ما عليا الا نقول لك شكرا بزاف، شكرا حيت لبيتي لي الطلب ديالي، وانا راه هادي 4 سنين وانا تما كنقول لها مريم باني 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 باني. انا عارفه بلي مريم تبارك الله مع l'équipe ديالها مع هذا خلات خدمتها وجات كتصور معايا. شكرا لك بزاف مريم، وشكرا وشكرا وشكرا. كنتمنى هاد la recette تكون عجباتكم، وانا غنخلي لكم كلشي مكتوب في صندوق الوصف. ودابا ما عليا الا نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم، ونتلاقاو بكم ان شاء الله باذن الله في فيديو جاي مع وصفه جديدة الى بغى الله. سلام.